الو. ماشي خسران. ماشي خسران. الوداع يا أحمد، الوداع. غير ما حليت لسان حال الأمة، غير ما حليت الحضني وهذاك البيت، يما شفيت، يما وين الشباب؟ اريدكم وياي تفاعلون علي. ارفع ايدك الكل، خلينا نودع الشهيد احمد وكل الشهداء لهم حق علينا. هو الام شو تقول؟ ها يما ما حليت الحضني وهذاك البيت، يما شعفيت لما رحيت، يما شعفيت لما رحيت، اش خليت عيوني، اش خليت لعيوني. بعد شو تقول؟ اجل ما تقبل ترجاك امك واخذني وياك احمد، ما تقبل ترجاك امك واخذني وياك، ايوه امك واخذني وياك، ترجع قليت وتفاشليت، ترجع قليت وتفاشليت، ويا اللي يسألوني، ويا اللي يسألوني لا فاد ولي ولا يرحم زماني، شيريد مني قصي دوماني. اريد الكل وياي التفت، بارك الله بيك، اقطع الكلام. لا فاد وني احمد خويا الام شو تقول امك؟ تقول له لا فاد وني